هو برايك الطيب مشكلة يعاني منها البشر؟ في الطيبة الزايدة تاثر عليك، وعندي موضوع انه اقول متندم لان غيرت الاسلوب. عجيبة الدنيا ويحير امرها. بعض الناس من تنهان ترتاح، وياك تجر عدل من تحتقرها. الله. وطبع متندم. متندم لان غيرت الاسلوب. عجيبة الدنيا ويحير امرها. بعض الناس من تنهان ترتاح، وياك تجر عدل من تحتقرها. لا، صحيح. وطبع ما بيع سلعه بنزله السوق، ما هدها بكسر الا بسعرها، وما عامل على العارضها جناي لو متوازن لو خلص عمرها. اذا صار المواصل قوة ما اريد المحنة اللي بيها ذله اشلع جذرها. نقاط المغذب سدية الموت عمت عين عليه من منتظرها. الله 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 الله. وضباب وما مبين شبهت بيك وياهم جاية وسفش كبر ما هديت. يجنن هذا البيت. الله يحفظك. يجنن. ضباب وما مبين. شبهت بيك. وياهم جاية وسفش كبرها ما هديت، بس تناوش اسهام على الشايل تكسنين بنظرها. عفتها تلوب لو ذابحها ترتاح، ما يرهم تخيطها بوبرها. ومنية الزمن يرجع حتى ما اطيح بالعيون تشوت قلبه بسحرها. الله. وكاتلتك كتل. امنيتي. أمنية الزمن يرجع حتى ما اطيح بالعيون تشوت قلبه بسحرها. وكاتلتك كتل طلعها لا تخاف، مد ايدك بصدرك قوة جرها. الما اريدك عليه من ضامها شبيك، وضوح الشمس وضحت ما تقرها. وغشيم تعطل الشمتانة لا تبيع الخيانة بدمك استشعر خطرها. الله. إذا ما تنسقي بالموسم تبور، الندم ما يفيد ويتعبك حفرها. الله الله. وطيح، نعم، إذا ما تنسقي بالموسم تبور، الندم ما يفيد ويتعبك حفرها. وطيح والغلط يوميا يوميا ينعاد، أطيح والغلط يوميا ينعاد، عشرتك بس مصايب كف نشرها. شفايفه وسلام.